حساني السلام عليكم. شلونك؟ السلام يا عمري. حساني عندك راتب؟ انا لا. ايش تشتغل؟ ما اشتغل، انا خاشوقه مال شاي ما اقدر اشيل. ماكو شغل، ما اقدر اشتغل. وراتب ما عندك؟ راتب لا ما عندي. يابا نطالب محافظ البصرة ولف نعم من هو راعي الاول وراعي الاول ما يلحد. حساني يريد له راتب، الله يقبلها محمد يرضاها، ما عنده راتب، يعني ايش يشتغل؟ ايش قد عمرك انت حساني؟ 23 سنة. 23 سنة. محافظ البصرة ولف نعم منك ومن هلك من شاربك نريد راتب الحساني. يعني والله فعلا ايش تشتغل حساني؟ الخاطر على الله، ايش تشتغل؟ الخاطر على الله. والله ما اقدر اي شيء اشتغل. وما عندك راتب؟ وما عندي راتب. ما تصير والله ما تصير. اشق هدومي. لا شق هدومك الخاطر الله، لا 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 شق هدومك. يابا راتب الحساني الخاطر الله، الخاطر الله راتب الحساني، تعال حساني. عافية. نريد راتب الحساني. اذا يجيك راتب 300 400.